أخبركم بوانو سلز مصاحم عزينا نمسكم بشم بايتنا قد من أفت مجلس مخدنا كم تقول لك زي زكبر نسمعت الناس ولا تنقبرين ولا واحد أطولنا سمعتنا نذكر حلنا نسوسب سمعتنا نذكر عرفتي اوكي مجمريا انه بصوتي كفالتكم بزي زلو بصاي رزنميو ناي بايتنا بوليتيكا غديات حلافيو انا خيدان امني بحال ابومبر بايتنا اي بصاي امانيل كعا فصام سرح بايتنا اي الناس لسينا اوسنات غديات بوانانت تفتنا يهلونا حدغان حدنا تغارن ماخل جناينا مجلس خنهب لما عندي كندي تخرج غيرنا مجلس نولو كم ودو بايتنا تي زنبر انصاراوي ناي سلامن مرغان كنتات هزونا بزخفه كنتات يخي سلازلو او مسرت غيرنا مجلس خنهب مو نحنا كم ودو بايتنا زلنا يو بتعم فتان خناتات كم مواصو لنا نحسو نخلهم ناي تجراي ناي بوليتيكا تواساتي نملا ناي تجراي ليكان نجزياو منغستي نخلهم ودوات نسراوي تجراي نحلفو صاوعيت إذا خناتات حاورنا هنا كنسجرو نخيل عقمنا خبطاتن يولون عقم تجارو نام حدا كولو إلنا نأمن عقم تجارو زكب مسرح دما كمود بايتنا نأمنلو نهيلونا بهراو مريحنت كتاش هلو إلنا نأمن نهيلونا بهراو مريحنت نخلو زحقف نمانم زي قللا حزب تግራይ ንምድሓን ማእኸል ገይሩ ንትኾነታት ዝመርሕ ዓቕምታት ትግራይ ዝእክብ ሓደ ብሄራዊ መሪሕነት የድሊ ኢልና ንኣምን እዚ መሰረት ጌርና ህዝብና ካብ ዘሎ ፀበባ ንምስጋር ክንሰርሕ ኣለና ኢልና ንኣምን ማለት እዩ እዚ መሰረት ጌርና ብቀዳማይ ደረጃ ክንልዕሎ ንደሊ ሓደ ሰላምና ንዓቅብ ውግእ ንፀየፍ ዝብል እዩ كل تجرواي نسلام دو كل هنا صعويتنا نحلف مالتي زي تاي مالتيو أملا عالم زلو تجرواي نسلام دو كل الله بحوار بحدنت بفصم حدنت كنقساقس الله أو كهابينا صار سلام منقساقسات نزغبرو كلهم عينت منقساقسات حزب تجراي بتري كخوننا ملو بحدا دمص خسمع له خم قدمو زول امنت لنا زي بجبط نريهم معبالاتات له كلاتكم كم سمعهمو تناي فيدرال منغستي نتناي وعلو زطايشو غزياو محدار تግራይ زوجق او عفر حيل وديبو عتيقو سنكن عتقن عتيقو سراوي تግራይ اب مدقسو ينهله قنبلات دربي ويو كبيد برت دربي و امدقسو ينهالو امريتو عدبو نهالو مالتي كاو قصيلو نايدرون دبداب غيري ازي قلصي ناي وعل بورتريا متحسيو ستر حيكونن كما جمرات حيزو بتوعل ناتحسي صنيو بتوعل مسرت نستطاشي غزياو ممحدار بعلو ناي فدرال منغستي امينلون زطايشو غزياو محدار زوج حيلي او غربيت كلل اطايشلنا مالتي سلاز نزي صار سلام منقسقاس سلازخونه صار توعل سلازخونه كل تجرواي اب عالم ملء زلو خنلو او غن سلام دون ول نزلنا نخم زله صحتار زخونه وج نزفال لو كايدا كل تجرواي خنلو انا نزلنا نحنا كم تجارو نسلام دويلنا نالنا
مريتنا وانت منطيلنا هالي أبيد وررتنا هالو مريت جزاء تجراي لعلى 1 مليون تفنقلي أو زوانا حزيلان هالوت تفنقلتا تصفعم تمنطيلو ناي أراويت درار كوينو من هالو ذا هيوت زي أون هيوت ندحر كوينا ذا سلام زي أون سلام ندحر كوينا كزرقاء يزول دقاو حيل ندحر ليو كم هزب انتاينا خنقبر زول كم بايتنا زرقنا حدنتنا خنحلو لنا حدنت تقارو انكو حسنا ناي لعلى زخونة اوان سلامن نلعلنا حقن دوك نبدل لنا زخونة صحتار زخونة ناي وقع هواهو كاو تقارو قد كيهلو خنتنقاق لنا قن سلام بتقراي ترحسل زي حلو عدي ساواز الله حيلي من السلام ملي يستبعس حيل السلازغونة نيتبقى بملئتا يقد قطع يزلو نتقرأ بكلتها مكة الموكيرو نمحراب كلتها مقيلي واد أمالو مجمرا نتقرأ مسقوراو تامس كلي أننا قيسوا تقرأ يا نتناي فيدرال ساوعيد تحر سمع برتوريا نمحراون يوقعن يرتراون يوقعن إلا من قد السلام مريس عزالله تقرأ يا أهم حراقنا بكلتها مقيلي واقو أمالو أو أرمياونا بكلتها مقيلي واقو أمالو حزي أو الصمزي سمعكم تفانيهم سومالن أوروميان بسنكي ناي دريدوا كوادهم كرايس حلو له تسرعات عاد سوا 500 كيلومتر وصعي بسلام وفير كحطاتو يتخيل وحسنا يلن عاد سوا زلو ناي نابرا خنتاتون تفلطوا يخون سلام يلن ما فيتات كم دلا يمزن قساسو ጨውያታት له يما خالد سوا ስለዚህ ስርዓት እዚ ከምቲ ዓሳ ኣብ ውቅያኖስ ዝንቀሳቀስ ስርዓት እውን ኣብ ውግእ ዝንቀሳቀስ ኣብ ናይ ውግእ ውቅያኖስ ዝንቀሳቀስ ስርዓት እዩ ኣብ ከምዚ ዓይነት ስርዓት ኢና ሰላምና ንዓቅብ ንብል ዘለና ከም ተጋሩ ኩላትና ከም ተጋሩ ስለዚ ንዚ ፃውዒትና እዚ ደፊኡ ዝመፅእ ግን እንኮ ውሕስናና ሓድነት ተጋሩ ምርግጋፅ እዩ ሓደ ሰባት ጸላያ ውሽጥና እዩ ዘሎ ደገ የለን ዝብሉ ንሰምዕ ኢና ሓደ ተጋሩ ኣሕዋትና ዝተጋገዩ ኣብዚ ሓለፈ 1000 ዓመት ከምዚ ናይ ኣዲስ ኣበባ ስርዓት ህዝቢ ዝወድእ ስርዓት የለን ስርዓት እዚ ነተጋሩ ጥራሕ ኣይኮነን ዝጭፍጭፍ ዘሎ ንኩሉ ኢትዮጵያዊ ናይ ኩሉ ኢትዮጵያዊ ሕልሚ ዝመንጠለ ዓንዳሩ ዝኾነ ስርዓት እዩ ዝኣሰረ ውዕለ የኽብር ሕገ መንግስቲ የኽብር بحاجة من قصة شم جنوسايد في السم سنتز في السم سرعتيو سلازي اتو عوش تقرأي زولا ناي فتح قدلت تناي مريت ورا ناي معدن ورا زولا وستفل عليه ساقامات كم اكسكيز قرب يقولوا قبل تسقنان لعلى تقرأي قصر حدث على أو زمدرزي يولا بلتسقنا نتقرأ كحلنا تقبأ بتحقق من قسم مسرت حدا حزبنا حدا هاجرنا إلو مكل خال نايت بيازل على شير زنور هزب تقرأي أب عالم ملؤ زلوا حيلتات أكيد نهزب تقرأي بلو ويلو عزيزو ثم قالت حيلتاتون جواني هاتيو كاب جوان زملت يلن متصبص أب جزء متصيو منهم حتى يقولون ناي كلام صحابنا ناي جزين ناي معرين ناي متشاون تزي كوينو فتح الراجع الله إلنا إنا نعمل كم بيتنا إتونا فيدرال سرعة جن نايزو كله تنكي فتارن فحتارن سواء عدم نسيو حزون سلاح تاوس أنت تيجي كايد الله خلاتنا عمل فلطة مالتي سلاح تاوس أنت تيجي كايد الله ناي هزب تجراي نجارو بيلينات عدا تقولي له كل النورات هنا من تعليم الخد زلوا كم هزب نحن نطرح كل ناي تجراي كفال حورة تسب أو حدا جاي أتي زلوا بسنك تسرع زي سلازي كنت اللي ما ينخلن كمول كسوات كتلم خلونا يغل نسرع زي نهالو زي ترى جاي تحضر أيه سلازي تاينا زمان نحن أطرح نسلام بمقرامنا سلام كراجة أي خيلن نتوخنا ونكن نحن نسلام كمهزبي أما العالم زلنا تجارو نسلام قريبنا دون بل دمسنا نسمع برتراي تحصل لنا بل إنا نوزلنا نزيد إيش نحرمس إيجن كم تعانتو زول كوا حدنتنا من رجاسي بحدنتنا عن مقتن غيري
قال يوم تفتقراي زلو ناي فتح قدلت زلو مستفل عليه نوح عمز أو استحلال خص أجمات تقدم يسأل أو تقرأ يزول الناولو مع حزب يدنا قريو مع حزب يدنا إذا يفصم جاي تزخصص ودو حواحت نديو ما راح تحواحت بزح أجمله نهاية حسابات أجمله تودب إلا نأمن نحنا نجرجن بتاز أمن الله نهزوهم يمكتيو نسأل أز مكتيو زوادو يوم واجاز غفل يوم زي سعد حكي سمر الله تناي استراتيجي مريحنا تودكتلو نهاية حسابات أجمله وذا ترفه كل محصل لازم قلت نايو يزوي مالت جن لعلة دي سبا دليت خناتي من الك بروباغندا له نودي 8 ودي 10 انت هايلو يموت ناولو زغلدو بالتيك توك دي بمحاورات ميديا دي باستفلالي منقدي تقراي ايدن اقرن عصاصيفو نصلا خركب تقراي ما عندها صلاه تكون صرحو تقارلو زم حواتنا زياتهم كاب جيغا خم تملسين عم لم دلي بزي زدناغر حبرسب لينا ينامن مخنياتو بلصقنا انت عين سرعتيو ኢትዮጵያ በመልእታ ቆላ ሐልካ መራይ ስለተድል ማለት ቆሲላ አዘላ ኢትዮጵያ አው ኢትዮጵያ በሰላም ዝሐድር ህዝቢ ከባቢ የለን ዝኾነ ይኹን ወላ ኦሮሚያ ወንት ሆነት ህዝቢ ማዕሉሲ ምስ ሪፐብሊካን ጋር ዳብ አዲስ አበባ ዙሪያ አብዙ ኸልተ ሰለስተ መዓልቲ ይወጋሉ አዲስ አበባ ዙሪያ ምስ ናይት ቤተ መንግስቲ ዘብዕ ዝበሃል ሪፐብሊካን ሰራዊት ማለት እዩ ናይት ንጉስ ሓላዊ ስለዚህ ሰላም ዝበሃል የለን ትልም ክልወካ ይኽእል ንስርዓት እዚ ንሃለዎ ማለት እዩ ስለዚህ نحنا تاينا نزلنا تمالي ود 8 تسويو ود 10 تسويو ود 9 تسويو كله تسوي تمالي زيك عن قبر زلنا نبعلنا خنولي سلامنا نمحلاو حزبنا نمحلاو زمت زلنا يصلاي نخلو تقراي زي يمحر سلا زخونه كم زي يمحرونا بتغبار سلا زرغاغصه نزينا ود 8 ود 10 يناولنا نود 8 سقمت وسيد نود 10 زمحر سرعات يلا نود حد عمت هون يمحرن نتنست هون يمحرن ايكونن نزي تولد حصانون زي يمحر سرعاتي حد مليون تقنسه او كل صوتان كل عدمن كل خفال حبرسب نلو اي يفليو زول نحرليو محرت يوردل كاينا هنولو ناي صلاة مسارح خوينكا تقراي نفس ساعات تسرح الله خاينا نقوله سلازي ازي حد سبني ناي سنال بنا مهران تراما بوندينج يقولوا ني زطفك حيلي مفكار نصناتيها زبدلكا مفكار تراما بوندينج بتراما بوندينج تلخف سبات نبلصقنا زكلخلو نرى لنا اب تقراي زلو صلانا ولو مالتي زيوم بتراما بوندينج استلخفيو تراما بوندينج كم تزولكو نصلايها مفكار مالتي نزطفكا نزبدلكا مفكار مالتي بدحرتي سقاي تسقاي اب ጫፍ مسوصح نتصلاي نفط صلاي بقى نتتفتحو قالسي غبنኛ مغوار مالتي نتو نغورو زلنا فتحو قالسي غبنኛ غيرهم مالو ስለዚህ ነዚያተም እውን ክንርዶም ኣለና ጠንቅ ናይ ዝኸባቢ ሰላም ኣብ 4 ኪሎ ዘሎ ንምባል እዩ ካሊ ብሳልሳይ ደረጃ ካልዕልዎ ዝደሊ ሽም ጅግና ሰራዊትና ንዓቅብ ንሓሉ እዩ ሓደ ከነም መሓላልፎ እንደሊ ማለት እዩ ምክንያቱ ትግራይ ንብሔራዊ ህልውና ዝምክት ጅግና ሰራዊት ከይህልዋ ክበታተን ናይቱ ጀኖሳይደር ሓይሊ ናይ አዲስ አበባ ሓይሊ ትግራይ መጽ ይኽዕንድር ኢሉውን ከምትና 8 ወርሕ ንማፍያታት ምምሕዳር ናይ ማፍያ ምምሕዳር ኣብ ትግራይ ክተክል ስለዝደሊ ሽም ጀጋኑና ሽም ናይ ትዲኤፍ ኣብ ምጽላም ብሰፊሑ ምንቅስቃስ ኣሎ እዙይ ንብል ዘለና ነቲ ብሔር ዘለና ተገዳስነትን ሓልየቱን እዩ ምስ ካሊእ ዝተሓዘ ይኮነን ስለዚ ኣብዚ እውን كنك حلنا إنا نزلنا نبعلنا يتنكس أين تنكس بغندي مسوات استهانس تكال جزا كوا جزا كيفرس حلوة حصر تجور لها أيكونن بدم نعصب تنتهانس سراوي تجري مالتي لذي
عدو تجري كي تدفر لا نتهز تجري كحلو سلامنا وحسك خون كحلو لنا زغل زت عيشنايو إحنا زولدنايو سراوي تجري زيك عهن حلو لنا أوزل لو قدلت حاولنا نكالس أوزل لنا بوليتيكا مزبع أوشت نكالس هذا عملت نتكس ناي إسرائيلويان زجور وزلوا قالسي إسرائيلويان حزي مس حماس يقول مس إيران كواجو خلو أو كيد توج نتانياهو زت فوق فاتوا له تقدم أي منسترهم نتانياهو نفرد بيت يمرال سووا نسألات خا حويرهم يمكتوا سخاتكم الميديا سلسلهم كم ريهم والله نتانياهو نفرد بيت نتمال الله سيو تهزبي تموز الله تقامتي تموز الله نايتعدل ليكات نتانياهو نبيت فرد يمرال سووا له جن مس حماس يتسلفون جن مس إيران يتسلفون أوزية وش تتديف يكون وش تحوحات يكون كالي يكون بجزية ومحدار يكون صقام زلوا سبب نحر اللي نبل صقنا مخديل ناو كالي مخديل مستقارو خين كأخا أب تكراي زلوا نايفتح سرعات حتى تنتك الرجاجز لعلنا حق كله نقبل زلنا ترجاج فينا مالتي أنتين كاي غير كان أفتز جرد صلاة خيد زخونة مسأجع خصان كله مسأجع زي اللي ولا نحكوينا بلصقنا مسأجع خونة يغير زيك سمر الله لذي سلطان بوليتيكا مالت كم إسرائيل تجور وزلوا قدام يسروا كورابشن تعليه غيلهم نبيت فرد يمالس ولو حاويرهم كعام مسزوم مسراويتهم مسمنجستهم يمكتلوا كم زين عم قبر زلنا كلمة كنت نحركوينا عمتات تديف كتانا خير غيرنا شم تديف حلينا أو زلوا جنرالات شموم حلينا حدا خسمر اللي زلوا وتوم مفتديف زلوا يكونوا حو حد زلوا مرحتي بتازع من واي قالوا يوم واقع يخوف اليوم تقرأيكم تهز نياتو مريتات قراريسو سلامات زريقو أو حدا كان هالوت قدفوا ما خدي يدلي زي قلتيو نتعينا زلو حلفنا نسمع سب مالتي زينا عطهم التواقع يكونا خلي يكونا مودة تعم كم زي سعرة وردة كون كفقدو أيخون سلازم تاينا هنقبر زلنا أواتهم زل عامن تقرأي يدليو أو سراويت تقرأي زليكون أما راح سراويت تقرأي زليكون أو حوحاتن مريحنتن أولاتن زليكون ناي تقرأي عاميو بايتناون ناي تقرأي عاميو خالي ودو ناي تقرأي عاميو كلنا نتقارو ناي تقرأي عامينا كما يقرنا إنا تواديدنا نزولنا بكلمنا زلو تقم مساقر نقورو زولنا ما خلق نقبر زلنا ناقنسكا نا نسأل أول نخونكا أو زلو تقم مغنيات بمقوار كم بريتكست بموساد كم مقوار تخكل يكون سلازي شيم جاكانونا نعقبنا خنو ندلي دلاي صقمي حالي او كورابشن زعتو يكون نسو سرعه ناي فتح سرعتنا هنا نستغل زلنا زول صاويتي تسالساي كالي صلاي ገንዘብ ይብትነለዩ صلاي ገንዘብ ይብትነለዩ ብዙሕ ቢሊዮናት ይብትነለዩ አውዚ كنا محلال فندل ملختي تي አዲስ አበባ ትብትነው ዘላ ገንዘብ ትግራይ ካብቱ ተወስዶ ዘላስ 5% ውን ትግራይ ትልእኽን ዘላ ህዝማት በጀቱን ከም ትሰምዕዎ ዘለኹም እናቆራረፀት ትፃወተሉ እያ ዘላ ካብ ወርቂ ልዕሊ 245 ቢልዮን ብዓመት ትወስድ ናውዚ ትሰዶ ትሕቲ 20 ቢልዮን እዩ 20 ቢልዮን ውን ኣውሰም እዚ ሰማዕኹሞ እዩ ገንዘብና እዩ ታይና ሁሉም ደልንቶም ኣሕዋትና ተጋሩ تجنزب تقبلوه نخرسهم بلعو ها جن نسأل أي هبل هلا يبلوه تجنزب تقبلوه زبزح جنزبون كمس أمس ولوه جن منفسكم جن مستقاريون بيركم يتخدوا مسجدكم كينكم مكتو توانا نجر نتقرأ زي متلامي أو قلنا حزب خان عد خان دوم مالي توانا نجر مبر زبالة أون كمس أمس أول وزبالته بخلنا لا شيء نحنا تجارو دك شقاتنا بأخان لا أخي أيكوننا نكونوا لنا نسأله بجنزب نعدق أقحي كوننا بجنزب تعدقنا جنزب سلزنا سنسكا نعدنا ينبدلن نتقرأ ينوقعن نأخاف دقة ينخفت لكان كونوا لنا لذي التحماز خون نايت لا تلقون جنزب تقبلوا
نايتلا ما قال خون كله زي خنصية فلنا اتيم جنزة مقبل كن تقبلوا عرفهم من تقبلوا زيادة وين تقبلوا زيادة كن نسأل أن متقع تتقوم لي أخوي الزدل مالتي كالين حزب عفار نم حلال فم الأختلنا حزب عفار اتي بلصقنا أطاش وزلوا أو عفار زلوا ناي تجراي ناي بلصقنا حيل زبال تجراي بروسبورتي فورس زبال نسمرت زورو سمرت بارتي زبال بني 4 كيلو سامباز تنفس بارتي زورو مالت كلهم ريقما يهم حاونا هفت كيروس كافتا قواي ناي سمرت قتيل نافتا برخا يغيد مستم سراويت ناي من مهانس زفلتي من يزورو زلو زفلتي عطق بارتي سمرت بارتي دحر سمرت كعبل صقنا له سلازي بقلصي تو زلو اب عفار زلو ناي بشم تግራይ ተጣይሸ ግን ብልጽግና ዝምውለ ሓይሊ ህዝብ ዓፋር ብዙሕ ግዜ ውጽልና ከም ዝበልካ ንፈልጥ ኢና አውዚ ዘለና አድናቆቱን ክንገልጽ እንደል ንህዝብ ዓፋር ነቶም ዝንቀሳቀሱ ዘለዉ ዝተኣሰሩ ብዙሓት ኣብዚ ሕቶ እዚ ተሪር ቅዋም ዝሓዙ ከም ዘለዉ ንፈልጥ ኢና ህዝቡን ህዝብ ዓፋር ነመሓላልፎ መልእክቲ እንታይ እዩ ካብ መሬትና ውጽልና ክብል ኣለዎ أول 4 منكس أول 4 حمزة يفكر نفلتينا أول 4 زجورة زلوا مسناي توصنوا زخانس اللي زلوا مناي اللي كان عد سلسة إيدن قانتن كوين فدرال منكس تنتقرين ناو حوخ النخسنا اللي تنكترن صرح زلوا منكستي ناي كل عفر منكستي بعلو وقعي بعلو زو منكستي نتقرأ زوك حيلي زود دبه شفتها زود دبه منكستي ያው ናይ ብልጽግና ማሕበር ማለት እዩ ሓደ ውድብ እዩ ብልጽግና እዩ ዘሎ ተባዕ ዓፋር እውን ዘሎ ንመጀመርያ ግዜ መንግስቲ ኮይኑ ንሽፍታ ንናይ ባዕሉ ክልል ዝወግእ ሽፍታ ዘጣየሸ ስለዚ ኣወል 4 ትግራይ ናይ ምጥፋእ ጻምእ ስለ ዘለዎ ውላድ ደርጊ እውን ስለ ዝኾነ ምስቶም ከም ዓይነት ራእይ ዘለዎም ናይ ዓዲ ሰለስተ ገለገለ ልሂቃን አዲስ አበባን መቀለና ሓዊ ክነሳውረና ኢሎም ለምቀነ ከመይ ከወር ሓምሓም ከም ዘውቁ ተዓዚኩም ትኾኑ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ቶም ናይ ኣወል 4 አክቲቪስታትን ቶም ናይ ዓዲ ሰለስተ ሰባትን ከመይ ሰማይ ከም ዝዕረግዎት ፕሮፓጋንዳ ተዓዚኩም ኢኹም ብድሕሪ ዘሎ ምክንያት ፌደራል መንግስትን ትግራይ ናብ ሓዊ ነሳውረን እዩ ነናክሰን ካብኡ ንሳቶም ተዓዘብቲ ኮይኖም ክስሕኑ ተነቕሕዎ እዩ እዚ ስለዚ ንህዝቢ ዓፋር ክነመሓላልፎ እንደሊ ህዝቢ ዓፋር ህዝቡን ውጽልና በሎም ህዝቢ ትግራይ ሓውና እዩ ናትና እዩ ጎረቤትና እዩ መናብርትና እዩ ክብለሉ ህዝቢ ዓፋር ህዝቡን ውጽእ ክብሎም ኣለዎ እንድሕር ወራይ ኣለዎም ናብ ትግራይ መፅኦም ይዋግኡ ወራይ እንተልይዎም ንሕና ከም ውድብ ባይተና ነመሓላልፎን ዘመው ዘለዉ ኣሕዋትና እቶም ኣብ 2-3 መዓልቲ ናብ ትግራይ ክንኣቱ ኢና እናበሉ ዝፀውዑኹም ንስኻትኩም ሰላም ክተኽብሩ እምበር ብልጽግና ክውደዩ እቲ ጉዳይ ስርዓት ብልጽግና ንትግራይ ድኳዕኳዕ ከብላ እዩ كم تساتم زولوه تهزبي من قد ما راح أخونيو سراوي تقرأون كفرسيو أو هذا معلت خدايو أو صمن خدايو نسخاتكم سلامهم فتحور ناولكم يوم أكيومهم ماشم تعيهم رزالون بزيد التالل سبن حرلي وبتعمز حزني زخنا average IQ زلو خمس زازن زخل زي نزخنا سبك أمنا يخل سلازي بزخنا يخون مخنيات تتاليلكم أو زلهم حواتنا ننابق زخم تملسو عاوزي زول لصقم مسانا خوينكم تقالسوا ونحنا ونقالسينا زلنا اينا غنبل ندلي دقهم عفرات يم زلو تغارو خا تم ولا تاغب دلي تم سدرا دقهم صاوعيت غورلهم منግስት ትግራይ አይቀበልን ይበለን ተሓታል صاوعيت ይዝገብር ዘሎ ስለዚህ ናብ ዓድኹም እተው እቲ ሓደ ክነመሓላልፎ እንደሊ ብሓፈሻ ባይገጽ ዘሎ እዚዩ ካልኦት ብፀተይ እውን ክወስኹ እዮም ብፃይ ኣማንኤል እውን ረዘኖም እውን ኣለዎም ናብኦም ክንሰግር ኣብዚ ወቅት እዚ ትግራዋይን ሕርያና ሰላምና ሰላም ክኾን ኣለዎ ኣብ ዝሓለፈ 2013 ተወልዐ ኩናት
كندي زأكلوا عشلات كندي زأكلوا حصانات كندي زأكلوا مهارات كم زتفانا نجاري لنا أو سومن تجارو خينا أما غلس يكون أزخونة أف عالم زلوا أبتقرأي قونس كخفت زجاددو ناي بروباغندا صحفات كصحفون دم الكتلنا زخونة تقرأي سلام تزيهاليو أبتقرأي قونس تتجميرو أبي يودا نمن يودد فلت نجاريبل فزخونة تقرأي أزخونة عالمي هالو أبتقرأي قونسي كل على خاب زجاد نجار قوة بيقبل وعلى بريتوريا أمود داتا باش حسن كيلو ما أبو ستال زنورو وقات وفويتا هرخو أبجاف موت أفاف زنورو تاونتي مجو خرخو زجورا أكن معلم تفرارمنا يوعلي سلازي زوعلو زي نختكبر بملو إنك نختكبر زخونة تقراي دقافن حاجة زنقبر قال الله سلازي ورنت من هذا اسكف من كندي زأكل كفو نجار مخانو دفنيشن يدلي ثلاث كل بوليتيكيين يكون نهايمانوت ما راح يكون لهيك أنا نقول نه بوليتيكا سبات قدام النتيجة مكسور هو زقبا أكتجراي سلاماوي ديمقراطياونا لمعاتاوي زخونت تخونه هاجر تزيكون خاخلل كتلونا متعارف سلازي كلاتنا فلاي نحنا كم بايتنا ون عبد حد أجندنا نلعلم مسرته وعقم حزب تقرأي حدنتي حدنة تبتاتينو هاجرز مسرته حدنة تبتاتينو لمعزم حزب الله زخون فلا لا يهلونا يعني ناي بوليتيكا بارتيات ناي نحن نحميدات راح يكونن ناي متحجاز ناي كوربوريشن وني أفتفلا ليو أجندات تفلا لتخل أم مسرتاو زخونو كبرتات أم مسرتاو زخونو ربحاتن هلاو حزب تقرأي كراكز أو زخون نجارجن حدا هم كون خير أنا بتقرأي زلو ناي بشيم تقرأي أو زخون عالم زلو بوليتيكاو ودب بفلاي أهلاو حزب تقرأين أو حدنا تاوي جزءات تقرأين أم ملاس تمزابلتنا فلا لا كلون نيجبان أو تفلا ليو بوليتيكا حسابات وأيديولوجيا من فلا نخل أفتو مسارات أو زخونة رفع حزب تقرأي جن فلا يجبان سلازي تانكوار من الاختنا يلوم معنتي أو صوم من زر أزلو نحد جن يعني جرز خير زلو نجار بديساو خوينهم صحفو نجار الله أما قالوا خوينهم أو دياسبورا خوينهم لك خمتناي وارق زي زنبرة خناتات أكل عالم زلو تقرأي كالي عدي يقولون زول زلو تعدي تقرأي لذا عد زي أتفريسا بوليتيكا زتيل وتايل تقامل وتايل سلازي الساعة محلاو حدا هون كوني با أفلا لا يبيسون كل خير حدا خب زوج أخاون أفلا لا كله كاي خير أدنا منيا أبونا منيا أجن فلا لا كله كاي خير أدنا يكون كن الكات فلا لا يدخل أدي فتوى أدي سألا فلا لا كله نغل سلازي هزني هوناتات نقول تقرأي عقمي نحدا مسيخا كفتحوا كزلل زخل عينت مدلوا زللنا هوناتات يقولوا سلازي بوليتيكانيا سبهابتي لهيك أن أوسنتي بهرا واحدة أم ملاس مزابلتي أم الرجال فتحي أو أقرب متكال حربنياتات سدراس وقتن بزلا قنت بزح جداتات اللي الناب تقرأينه لذي أبزي أفلا لايدنا قريفنا كلنا أنا بوليتيكا والدوات يكون مهارات زخونة قلة سب تقرأيون بحوار زتيلو مدرخات فورمات كدالو يزقبا سلازي نحن هم بايتونا أفتح حد النت تقرأي حدث قبر أجنداتات نعم نت بهرا وعرقي فلا زلوهم حتات كله يقولوا نعم حدا متيوم بهرا وعرق زكاير اللو كم بوليتيكا ودوون حاجات نقبر يقبا مالتي سلازي أزخون عالم زلو نايبايتونا دقفتي أبالات نزمت زلو
ጎንፂ ኣብ ትግራይ ክፍጠር ተደኣጅል ዘሎ ጎንፂ ካብ ምግዳድ ክቁጠቡ ፃውዒትና ንቐርብ ኣብ ዲያስፖራ ዘለኹም ኣሕዋትና ልክዕ ከምቲ ኣብ ትግራይ ጆኖሳይድ ክፍፀር እንከሎ ኣሕዋትና ደቂ ኣንስትዮ ክድፈራ ከለዋ ኣብ ዓለም መድረኽ ስራሕኩም ገዲፍኩም ኣብ ኣደባባያት ወፂኹም ፃውዒት ትገብርዎ ዝነበርኩም ብተኸታታሊ ካብኡ ብዝገደደ እዚ እውን ናብ ዝኸፍአ ነገር ከይንኸይድ ናብ ዝምልከቶም ናይ ዓለም ማሕበረሰብን ትካላትን እንዳኸድኩም ዝከኣለኩም ክትገብሩ ተወሳኺ ፃውዒትና ንቕርብ ብመፃል ድማ ሓው ህዝቢ ዓፋር እቲ ብደምን ታሪኽን ዝተኣሳሰርካ ሓውካ ህዝቢ ትግራይ ናብ ዘየድሊ ጎንፂ ተፈላለየ መንገድ ናብ ዘየድሊ ጎንፂ ኣትኻ ኣብ መፃ ወለዶ ጠባሳ ወይ ከዓ ዘየድሊ ነገር ንወለዶታ ታሪክ ከይግደፍ ጥንቃቄ ክገብር ስለዚ ኣብ መወዳእታ ከመሓላልፎ እንደሊ በዋናነት ኩላትና ተጋሩ ንትግራይ ሰላማዊ ዝኾነት ትግራይ ልምዓት ዘለዋ ትግራይ ዲሞክራሲያዊ ዝኾነት ትግራይ ኣብ ምፍጣር እጃምና ንኽንዋፃእ ፃውዒተ ይቐርብ ማለት እዩ ይመስል መጀመርታ ፃውዒትና ተቐቢልኩም ኣብ ህልዊ ኩነታት ትግራይን ኢትዮጵያን መግለፂ ክህብ ፈቃደኛታት ስለ ዝኾንኩም ብስም ብሔራዊ ባይታ ዓባይ ትግራይ ከመስግን ይደሊ ከምቲ ዝተባሃለ ብሔራዊ ባይታ ዓባይ ትግራይ ኣብ ትግራይ ንዘለዉ ፀገማት ክፍተታት ኣማራፅታት ሪኡ ገምጊሙ መፍትሒ ሓሳባት መዋፅኦ ትግራይ እውን ኣመልኪቱ መግለፂ ንምሃብ ናብዚ ቀሪቡ ኣሎ ስለዚ ከም ውድብ ባይቶና እቲ ኣብ ሕዚ ኣጋጢሙ ዘሎ ፀገም ወይ ድማ ክፍተት ከም መዋፅኦ ወይ መፍትሒ ዝብሎ ሓድነት እዩ ከምቲ ተደጋጋሚ እንብሎ ሓድነት ተጋሩ እቲ ዋና መማረፂ ነቲ ኣብ ህዝቢ ትግራይ ዘጋጥም ዘሎ ግፍዒ ኣብ ህዝቢ ትግራይ ዘጋጥም ዘሎ በደል ጭቆና መፍትሒ ስለ ዝኾነ ህዝቢ ትግራይ ሓደ ኮይንኻ ከምቲ ቀደም ኣያታትና ዝገብርዎ ዝነበሩ ሓደ ኮይኖም ንደገ ንዝመፅእ ወራሪ ንምምካት ዝገበርዎ ጅግንነት ሕዚ እውን ህዝቢ ትግራይ ሓደ ኮይኑ ፀላኢኡ ንክምክት ኣብ ውሽጢ ዘለዎ ፀገማት እውን መፍትሒን ከቕምጥ እቲ ወሳነ ነጥቢ ሓድነት እሞ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ሓድነት ክሰርሕ ከም ዘለዎ ውድብ ባይቶና ይኣምን ቀፂሉ ሓድነት ሰራዊት እዩ እቲ ዋና መዋፃፅኦ ትግራይ እንብሎ ዋሕዝ ትግራይ ዝኾነ ሰራዊትና ወይ ድማ TDF ሓደ ኮይኑ ክቕፅል ከም ውድብን ከም ህዝብን ከም ብሄርን ምስራሕ እዩ ከምቲ ንሪኦ ዘለና TDF ንምብታን ፀላእቲ ተደጋጋሚ ስራሕ እናሰርሑ ፀኒሖም እዮም ሕዚ እውን ብስም ሓይሊ ሰላም ኢሎም ኣብ ዓፋር ወዲቦም ኣዕጢቆም ሰራዊትና ንክብተን ህዝብና እውን ናብ ዝኸፍአ ኩነታት ንክኣቲ ትግራይ እውን ክትበታተን ቀትሪ ለይትን ይሰርሑ ኣለዉ ብጭቡጥ ግን ከምቲ ንሪኦ ዘለና ሓይሊ ሰላም ተባሂሉ ተሰይሙ ነገር ግን ተደጋጋሚ ንሰላም ፃውዒት እናተገበሮ ሰላም ዘይቅበል ጉጅለ ወይ ድማ ዕጡቕ ምዃኑ ከም ብሔራዊ ባይታ ዓባይ ትግራይ በዚ ኣጋጣሚ ክነፍልጥ እንደሊ ምክንያቱም ተደጋጋሚ ንሪኦ ኣለና ሽማግለ ዓዲ ሃይማኖታዊ መራሕቲ ኣቦታት ንዕርቂ ንሰላም ኣብ ዓፋር እውን ከይዶም ፃውዒት ገይሮም እዮም እሱ ከይተቐበለ ግን ካብ ኣግባብ ወፃኢ ናብ መሬት ትግራይ
ويدما ናብ ከባቢ ወጀራትን ተወሰኑ ጣብያታት ድንበር ትግራይን ዘሎ ምንቅስቃስ ገይሩ ነዚ ዝተቆጠዐ ወሕስ ሰላምና ዝኾነ ሰራዊትና TDF ድማ ዝተወሰነ ቦታታት መሬቱ ወይ ድማ ከባቢኡ ንምጽራይ ክብል ምንቅስቃስ ገይሩ እዚ ድማ ከይዱ ካብ ዝተጸበናዮ ወጻኢ ፌደራል መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ሰራዊትና ናይ ድሮን ጥቃዓት ገይሩ እዩ እዚ ድማ ንውድብና ይኹን ንህዝብና ኣቆጢዑ እዩ ኣጨኒቁ እዩ ኣደናጊሩ እዩ ስለዚ እዚ መፍትሒ ስለ ዘይኮነ ሕዝቡን ኣብ ዓፋር ዘለው ኣሕዋትና ሰራዊትና ነቲ ተደጋጋሚ ጻውዒት ሰላም ክግበረሎም ዝግበር ዘሎ ተቀቢሎም ሕዝቡን ምስ ህዝቦም ምስ ሰራዊቶም ኮይኖም ነቲ ኣብ ውሽጢ ዘጋጥም ዘሎ ጸገማት ሓቢሮም ክቃለሱ ከም ዘለዎም በዚ ኣጋጣሚ ብሄራዊ ባይታ ዓባይ ትግራይ ጻውዒት ይገብር ካብ ቀፂሉ ኣብ ውሽጢ ዓድን ኣብ ትግራይን ካብ ትግራይ ወፃን ዘለው ውድባት ዝምልከት ውድባት ትግራይ ሕዝቡን ሓደ ኮይኖም እቲ ውሽጢ ዘሎ ኣፈላላይ ገዲፎም ነቲ ዝኸፍአ መከራ ንምምካት ንምቅላስ ናይ ሓድነት ወይም ደሞ ናይ ሰላምን ዘተን መድረኽ ተጀሚሩ ኣሎ ኦፍ ኮርስ ነዚ ተቀቢሎም ሕዝቡን ሓደ ኮይኖም ምስ ህዝቦምን ምስ ሰራዊቶምን ክቃለሱ ከም ዘለዎም በዚ ኣጋጣሚ ውድብና ጻውዒት ይገብር ካብ ቀፂለ ኣብ ሚድያታት ትግራይ ኣመልኪተ ዝህቦ ሕዝቡን ሚድያታት ትግራይ ንሰላምን ንሓድነትን ንዕርቅን ንፍትሕን ንዲሞክራሲን ክሰርሑ ከም ዘለዎም ኢቲካል ኮይኖም እቲ ዝሕልፍዎ መልእኽቲ እውን ኣኩሬት ዝኾነ ትክክለኛ ዝኾነ ንህዝቢ ዘየደናግር ንመንግስቲ ዘየደናግር ናይ ጸላኢ ዕላማ እውን ብዘፈሽል መንገዲ ሚድያታት ክሰርሑ ከም ዘለዎም በዚ ኣጋጣሚ ብሄራዊ ባይቶ ዓባይ ትግራይ መልእኽቲ ይሕልፍ ካው ውዕሊ ፕሪቶሪያ ዝምልከት ሕዝቡን ዳርጋ 99% ተጣሒሱ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ጥራሕ ከይኮነ ሕገ መንግስቲ እውን ተጣሒሱ ግዛኣት ትግራይ እስካብ ሕዚ ብወረርቲ ሓይልታት ተታሒዙ ኣሎ እቶም ኣደራደርቲ ኣካላት እውን እቲ ስምምዕነት ካብ መጀመርያ ጀሚሩ እስካብ ሕዚ ኣብ ምንታይ ኩነታት ወፂሑ ኣሎ ኢሎም ክሪኡ ክከታተሉ እናተገበኦም ገዲፎም ኣሎ እዚ ስዒቡ ድማ መንግስቲ ኢትዮጵያ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ጥሒሱ ኣብ ልዕሊ ሰራዊትና ይኹን ኣብ ልዕሊ ህዝብና እናሸበረ መሬትና ቆሪሱ ተመዛበልቲ እውን ንከይመለሱ ብዙሓት ዕንቅፋታት እናገበረ ጸኒሑ ሕዝቡን ይገብር ኣሎ ስለዚ ዝምልከቶም ኣካላት ኣብ ውዕሊ ፕሪቶሪያ እውን ንክፍጸም ሕዝቡን ዕድል እንድሕር ዳሃልዩ ክሰርሑ ከም ዘለዎም በዚ ኣጋጣሚ ጻውዒትና ነቕርብ ካው ንብሔር ብሔረሰባትን ህዝብታትን ኢትዮጵያ ዝምልከት ሕዝቡን ህዝቢ ኦሮሞ ህዝቢ ዓፋር ህዝቢ ጋምቤላ ህዝቢ ሶማሌ ህዝቢ ኣምሓራ ካልኦት ብሔረሰባትን ኣብ ሓድነት ህዝብታት ኢትዮጵያን ከይብተን ሓደ ኮይኖም ከም ቀደም ከምቲ ስርዓት ደርጊ ንምድምሳስ ንምጥፋእ ዝኸድዎ ክያዶ ሕዝቡን እቲ ጸላኢ ኢትዮጵያ ናይ ኢትዮጵያ ልምዓት ንከይረጋገጽ ናይ ኢትዮጵያ ሓድነት ንከይረጋገጽ ናይ ኢትዮጵያ ሰላም ንከይረጋገጽ ዕንቅፋት ኮይኑ ዘሎ ስርዓት 4 ኪሎ ወይ ደሞ ብልጽግና ንምምካት ሓደ ኮይኑ ክኸድ ከም ዘለዎ በዚ ኣጋጣሚ ብሄራዊ ባይታ ዓባይ ትግራይ ንሓድነት ሰላም ጻውዒት የቕርብ ይቕነየለይ